السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد الجمل، مستشار قانوني بمكتب محاماة في دبي. النهاردة هنتكلم عن الفرق ما بين المؤسسة الفردية والشركة ذات المسؤولية المحدودة من ناحية الالتزامات تجاه الغير. بمعنى أنا كمؤسسة فردية عليا التزامات تجاه الغير أو عليا ديون للغير، من حق الغير إن هو يرجع عليا كمالك للمؤسسة بصفة الشخصية، بإلزامي بصفة الشخصية بسداد المديونيات المترصدة في ذمة المؤسسة. فأصبحت أنا كمالك للمؤسسة مسؤول مسؤولية شخصية في حساباتي البنكية وفي عقاراتي وفي مركباتي وفي كل شيء، وانا ملزم ان انا اسدد الديون المترصده في ذمه المؤسسه في حاله طبعا الطرف الاخر رفع دعوى قضائيه عليا وربح القضيه بتاعته، وبالتالي هو ملزم ان انا اسدد الديون ديت من اموالي الشخصيه. لو ما فيش اي اموال في المؤسسه يقدر يرجع عليا بصفته الشخصيه. لكن الوضع مختلف تماما في الشركه ذات المسؤوليه المحدوده. شركه ذات مسؤوليه محدوده لو عليها ديون للغير والغير راح رفع قضيه امام المحكمه وبيطالب الشركه ذات المسؤوليه المحدوده بسداد مديونياتها، الشركه ذات المسؤوليه المحدوده لو معهاش فلوس او معهاش اموال ان هي تدفع بعد الحجز طبعا على حساباتها ومنقولاتها وكل ما تمتلكه من اصول، ما بيقدرش الشخص او الطرف الاخر يرجع على المديرين في اموالهم الشخصيه، ولا يقدر يرجع بموجب القانون على الاشخاص بصفتهم الشخصيه، الا في حاله واحده بس، دي منصوص عليها في التعديلات الجديده اللي طرأت في القانون الجديد اللي هو القانون رقم 26 لسنه 2020، وتحديدا في نصوص المواد 71 و72، الا وهي لو ما نضافش عباره ذات مسؤوليه محدوده، لو ما نضافش عباره ذات مسؤوليه محدوده بيحق للطرف الاخر ان هو يرجع على المديرين في اموالهم الشخصيه، اضافه طبعا للتعويضات الاخرى. وده الفرق الشاسع ما بينك بتملك او انت مالك في مؤسسه فرديه او ما بينك شريك او مدير في شركه ذات مسؤوليه محدوده. انت كمالك في مؤسسه فرديه انت ملزم التزام كامل تجاه الغير في اي التزامات تخص عمل المؤسسه، في اموالك الشخصيه، في عقاراتك الشخصيه، في حساباتك الشخصيه، في كل ما يتعلق بيك بشكل شخصي. اما الشركه ذات مسؤوليه محدوده الموضوع مختلف تماما، الشركه بشخصيتها الاعتباريه هي اللي بتكون مسؤوله، لكن انا كمدير او انا كشريك غير مسؤول في اموالي الشخصيه الا اذا طبعا ما نفذتش المواد اللي هي المواد الخاصه 71 و72 اللي هي الخاصه باضافه مقوله شركه ذات مسؤوليه محدوده. وبالتالي ده الفرق الشاسع ما بين المؤسسه الفرديه والشركه ذات المسؤوليه المحدوده من حيث الالتزامات. ما تنسوش تدعموني بلايك وشير وتشتركوا معايا، وجاهز لاي استشارات قانونيه رقمي موجود، وانتظروني في الفيديوهات القادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.